بسم الله خوتي، اتفضلوا. صح اخويا العزيز، الله يحفظك. L'entrée كيما سمعتوا راح تكون une soupe au poisson، والله غير من نايت شهيه، بصحتكم. هاك شنو انا فرغ لي، ماشي حاجه، فرغ لي هكذا. بنينه. واحدة اخويا. برك. ذوق ورجع لي بالخبر. هي هاي تباني يا اخو لان حليت يديك. هو غير زيدني لوش هذاك. اصبر خو، اصبر اصبر. هو غير زيدني لوش. مريض خو. بنينه شد صاحبي. زيدني قلت لك بلي حبيبي. بنينه. الله يبارك. يبارك فيك خويا العزيز. Soupe de poisson رهيب وقتها. اصبر ندوقو صاحبي ومن بعد ساهل، اصبر اصبر في وحده. نبداو بعبد الرحيم وعنده une remarque، وشنو؟ Bon، في l'entrée تاعو دار لنا soupe de poisson. Bon، soupe de poisson خلط mélange تاع الحوت باينه، دار finet de sole، دار rascasse، دار pageot تاني même. وشنو كاين commentaire صغير برك، دارها شوية ثقيله. Bon، problème كامل في التمراق، لو كان زاد شوية تمراق غطيح سوا سوا. عموما بنا بنينه، الله يبارك، ربي يحفظ له يديه. صاحبي فيها دير rascasse. نعم خويا، فيها rascasse، خلطوا لها الحوت. Même finet de sole تبان له تاعها. فيها الثوم، بطاطا، les épices، فلفل الكحل، زعفران. Pageot خو، صافي الحوت هذا واش فيه كاع؟ واش راك مخلط له؟ خويا لازم pageot، finet de sole وال rascasse. لا لا، بنين اخو، نحب لي commentaire. الله صغير. يحفظك خويا العزيز. ثقيلة شويه. وحبه بطاطا. لا لا، ثقيلة شوية برك. نلحق. خويا جمال، عطينا رايك. شوية léger. واش رايني؟ كملت انا. مع جمال ما كاش les remarques، واش رايك جمال؟ L'entrée، bon، درنا soupe de poisson fort، ماركة قوة عالميه، عجبتني وزدت كليت وزدت منها، مليح. هاي البنة. ساعد قال لك ثقيله، mais واش حبيت، tisane. L'entrée جات بها حاجة خفيفة، عنده شوية la soupe جات شوية ثقيلة، ما مرقهاش مليح، sinon تجي بنينة باش تجي خفيفة شوية. واش عندنا مع la soupe؟ خويا سعد، عندنا مع la soupe deuxième plat، thon garni frites مع الحميز و la salade. Activé صاحبي، activé activé. جاب لي ربي les notes راح يكونوا ناقصين. كاع nos candidats à part جمال ما عجبتهمش la soupe، ماشي ما عجبتهمش، جاتهم ثقيله. وقت.